دورك التليفون حتى تخرجي من الجزائر. حذاري. السلام عليكم. الشعب دورك تحصل معاها، انا على بالي واش كاين، انت اسكت. اختي السلام عليكم. خويا واختك ما دخلش دي مراه، مراه انت واش دخلك؟ عبد راك مراه ولا واش؟ هاي مراه هي، خليني نهضر معاها. راني نضرب فيها، est-ce que راني نضرب فيها، est-ce que راني نسب فيها؟ اسمك الله. est-ce que راني نسب فيها؟ حاب نعرفك. عبدو. بلع فمك. حاب نعرفك. تعرفناش، انا نتكلم معاها. هل انت بسديده؟ لست بسديده، عندها لسانها، المراة قادرة على شقاها. كي جات للجزائر راهي من المغرب، جات للجزائر سلطان، تعرف تهضر على روحها. خدم عليك انت، جيت حالي عليها. شوفي، c'est la première et la dernière fois نشوف live استفزازي للجزائر. حذاري. لا لا لا، كي قلت لك راني en face. شوفي شوفي. ما يهمش ما يهمش. دايرة live، دايرة live، انا من الصباح ماشي دابا كتسولي الناس الطريقة باش تهضري معاك. لا ما صورتش ما صورتش. شوفي انت راجل تصور، جيت تصورك. ما تصوريهاش بنت الجزائر، ما تصوريهاش. انت لو كان انا نحب نصور. تعطيني قيمه، تعطيني قيمة اختي. دقيقة دقيقة عبدو. تعطيني قيمه. عبدو عبدو، دقيقة ندير envoyer، دقيقة برك، دقيقة عبدو. صح معليش، بعد نهضر معاك عبدو، خليني نهضر معاه نوصل لها زوج كلمات. جيت على جنب، كنت حاله live، live ي عادي تاريخي عادي، دقيقه. صوت الحر c'est pas une référence، ce n'est pas une référence. تطلعي معايا صوت الحر، laissez-moi parler. Non, je m'en fiche, mais je m'en fiche. انا je نحيدك، مالك ما تهزش التليفون؟ لا لا. انا حاب نهضر. ما تهضرش في ال live. هيا نوضي عليك، نوضي عليك، خرجي عليك. كيفاش عبدو؟ خرجي عليهم. وين نخرج من دارك؟ نوضي نوضي. انا قاعدة هنا. monsieur s'il vous plaît، ديو علينا هذا s'il vous plaît. زيد. s'il vous plaît. عبد روح ليك امك، ما راني نهضر معاك. قاعد معايا انا. هيا روح، vas-y vas-y، prends-moi une photo، c'est bon. لا لا. واش دير؟ واش قلت لي؟ vas-y اختي. لا لا، عاود كيما كنت دير. ما تهضريش معايا في الطابله. على جال شكون؟ على جال une Marocaine؟ Oui. هاوليك. Je le dis, je le redis. انا je veux des crevettes grillées là-bas. Vas-y. بالك تعاود، vas-y، بالك بالك راني جزائرية. تهضر مع مرا كما دخلت. رد بالك. تهضر مع ما مرا. تدخلش روحك عبدو، ما تدخلش روحك. قلت لك انا je ما تدخلش روحك. Vas-y. normal، هاي في بلادها تهضر مع المراة. هكذا باش يعرفوا الناس شكون انت. دخلك تاع. هذه هي. Merci. هذه هي الصوت الحر اللي حالاتكم. Vas-y. Voilà. Je veux des crevettes grillées. Ne provoque pas les الجزائر. Tu lances des ordures. C'est moi, en Algérie. Tu provoques les Algériens. En Algérie, tu montres les ordures en Algérie. C'est la dernière fois. Je suis chez moi. وانتي راكي برانيه، تحترمي البلاد هذه. سمعتي؟ تجيني لي فينا احنا des lives. عيطت la police. بلع، انت اللي تروح la police. بلع بلع بلع، على عاش الملك تاعك في ال live، بلع. Voilà, je veux des crevettes grillées, s'il vous plaît. محمد. خاوتي تضربوا فيها crevettes grillées ان شاء الله. والتليفون تاعك قبل ما تخرجي من الجزائر انا نشري بيه باش يفريو عليك وتوقي ما تحاسبش، هذه بلادي، هذه بلادي. من قبل ما توري من نفس الزبولات. سمعت كيفاش عرفت انا بلي هنا قبل ما تخرجي من الجزائر؟ عطيني des crevettes grillées، خلينا ناكل. خاوتي بالكم قلبي وياكل، بغيت نكون تما. لا راجل، قال لي واحد اللي راه معاه، قال لي انا ماشي هي، انا نجي نقسمك على 200 على المروكيه. برافو. Algérie bravo، فيكم ينوض l'auto. روح روح روح. C'est lui qui m'a invité. Je ne voulais pas m'asseoir là-bas. C'est lui qui m'a demandé de m'asseoir avec lui. Qu'est-ce que tu as besoin de quoi? Qu'est-ce que tu as besoin de manger? يعطوها تاكل. Eh, dis-moi. قولي بصحتك بنت الجزائر، قولي ضربي الحوت، ضربي ال crevettes bien grillées هكذا. مستفزة مستفزة جدا. نبدلو في ال live. يعطيك الصحة. voilà. قولي اسمعي، قولي ال restaurant هذاك، قولي له يعطيك الصحة. بارك الله فيك، هذا اللي راه يعرف. C'est vrai parce qu'il a tout vu، parce qu'il a tout vu. قلت له ما نقعدش معاك، قلت له ما نقعدش معاك، انا قلت له ما نقعدش معاك، قلت له je te dérange. قال لي لا لا، قال لي لا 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 نقعدي. alors كي كنت نهضر معاها خليني نهضر معاها، ما تقاطعنيش، علاه يديك النفع عليها، ما كنتش نسب فيها، كنت نقول لها arrête de provoquer les Algériens، بركاي ما تستفزي الجزائريين، هذا لا كان. واش قلت لها؟ ماشي عيب، هو كبرها. خليها مع ضيافك راه. هي جات تحكي مع المراة، ما جاتش تحكي معك انت. خويا رجع احكي بلاصتك وربي يدوم العشرة بينك وبين خلي المراة tranquille تعشى، واش بيك؟ والله العظيم والله ما سمعتك. سبحان الله. قلت لك خلي المراة تعشى، كانت déranger فيها، ريح مع ضيافك. ضيافك وحدهم الله يعبدو، روح اخويا. يحضر، اسمعني اروح نقول لك، يحضر ما يبطل التيمم. روح اخويا. جيت قالت هكذا كذا منا ماشي هذا. الله خلقني على بالي. وجيتي posée تقعدي. روح اقعد معاها، راني جايك، انا راني جاي، انا راني جاي. تعرفوا شكون ولا لا؟ ما تغيرش الموضوع. لا لا، دخلتي. انا قلت لك ما نقعدش معاك اصلا، انا تقول لك واش قلت لي؟ لا تقعدي. ايه صح ولا ماشي صح؟ من بعد قعدتي حقيقة نعم ام لا؟ لا حقيقة نعم ام لا، ما تقدريش يا عبدو، انا والله ما راني سهلة، تشوفني كيف فرططوها بصح ما راني سهلة، صدقني راني نقول لك يا عبدو من الجزائرية جبتها وهذا الطريق، انا رجلي صباطي صباطي صباطي. OK انا كي جيت تكلمت انا واش قلت لها؟ قلت لهم هي صوت الحق، قلت لي ايه، هي قالت لا، كذبت قالت لا لا انا ماشي صوت الحق. كي قلت لي انت ايه انا امنتك انت، شكون مروكي يكذب خراف ميت بالخراف. ما انا واش قلت لها؟ قلت لها madame arrête de provoquer les Algériens، ما عجبكش الحال. ماشي بهذيك la phase. ايه c'est باش normal normal، كانت قادرة تجي للجزائر، راك فاهم، تجي معاك للجزائر وما تستفزوش الناس وما ديروش اللايف، راك فاهم، روح اسمح لي دقيقة، تستفزوا في الناس يا خو. اسمح لي دقيقة غير حبيت دقيقة غير معليش غير ما على بالكم انتم على بالكم واش راكم ديروا، راك فاهم، انتم راكم تستفزوا في الناس في بلادهم، راك فاهم، ما تستفزش الناس في بلادها، راك فاهم، ما ديرش ال live اللي هي كي كانت في المروك، على ما كانتش دير ال live، قول لها دير ال live في المروك. ما قال لك علاش ما راحتش؟ قال لك علاش ما راحتش في المروك وكانت تفتح لي live، علاش جات دير live؟ يا ودي هذا السؤال طرحته لها، وانا ثاني انا الشيء اللي استفزني انها هضرت على شبكات الصرف الصحي في الجزائر، قالت لواحد الجزائري، قالت له انت كنت تفتح، قالت له انت كنت تفتح لايفات على شبكات الصرف الصحي في المغرب، قالت له انا يعني شت وعندي تعقيب على لا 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 وزيد en plus de ça تصور لك ال citerne تقول citerne تجي تقول لي انايا نقول لك هذا نبين بلي الجزائر ما فيهاش طوابير، انت شكون؟ انت سفيره شكون؟ انت سفيره السلام ولا واش؟ فاتحة live ملي يبدا ملي تركب في الطوموبيل وهي تصور في عباد الله، est-ce que عندها تصريح تصور الناس؟ ما عندهاش déjà، ما عندهاش تصريح، ها لازم تصريح باش دير واش راهي دير هي، لازم تصريح، لازم تصريح. كتصور في عباد الله، est-ce que هادو الناس عطاو لها، est-ce que عطاو لها؟ خويا صح jamais jamais jamais. يعني تاع المروكي c'est pour ça هي. c'est pour ça غرد. في غرد. من الناس حنا رايحة من وهران من الجزائر وهي تبغي في الزبل. لا لا انا هضرت معاها بالعقل. تاع غوادالوبي. عيب. معليش صح. عيب، اعتذر منك اخي وانت راك تحل، والله غير شكروك كامل في ال live، راهم عندي 900 personnes شكروك كامل. يعطيك الصحة يعطيك الصحة. السلام عليكم. انا ما في الناس jamais. ساره اعطيني العنوان، دركا مجايينك ال gendarmes، دركا مجايينك على المباشر بعد، اعطيني دركا وراك البلاصة، مجايينك les gendarmes. معايا ما على باليش ما شكون. كادير معاك كادير، دركا مجايينك les gendarmes، دركا مجايينك les gendarmes وتشوف هذا كلش راه مسجل وكلش وصلهم، دركا يجوك بعد المكان ويجيبوا لك حقك وحقك من المروكيه وحقك من هذا الشكام اللي رانا نشوفوا فيه، رانا شفنا كلش وكلش مسجل. قول لي البلاصة، قول لي العنوان، مجايين عندك direct، بين ما تكملي لا شيء يكونوا عندك. شكون؟ ريحي ريحي، كولي كروفات تاعك، كولي كروفات عقلك، كولي الكروفات تاعك، كولي الكروفات تاعك. حاجة اخرى. السلام عليكم. معليش ندخلوهم، كاين des familles et tout، pas grave. ياسمينة ياسمينة. ايه parce que ماشي من حقها تصور الدرك، ماشي من حقها تصور الزبل، ماشي من حقها تصور مؤسسات الصرف المياه. حنا شكون؟ حنا شواكر، حنا هما شواكر. حنا مواطنين رانا في بلادنا، حنا مواطنين ورانا في بلادنا ونخافوا على بلادنا. في بلاد حضروا الناس. لا في بلاد الزعيم خويا. Non désolé non non. واعتذر خوتي انا jamais تلفظت هذا الكلام قسما بالله. دانيال شكون راه يهضر؟ شكون راه يهضر؟ ورينا شكون راه يهضر. ورينا ورينا عبدو. live هنا في الجزائر وطلع عياش يسب مدار. عبدو تحمل مسؤوليتك، حنا كنا ولد بلادنا بصح باش دير geste على مروكيه كيما هكا. نحي الدخان، الدخان بنت الجزائر، الدخان الدخان. راويش درنا لك بزاف. اسمح لي تطلع الناس اللي تشوف. ما خليتش يا عبدو، انت راك.